ديما. الدور ديالي فيها هو حسن، واحد السيد ما خدام مرتاح ما تيدير حتى حاجة، هو الصديق ديالو اللي تيحشروا راسهم في بزاف ديال المشاكل اللي ما عندهم بها حتى علاقة. الاجواء تدور اجواء عائلية، كتحس كاين داز داك ال feeling بعضياتنا. الحمد لله، نتمنوا انه يروق الاعجاب ديال المشاهدين ان شاء الله ونكونوا عند حسن الظن. هذه ثاني مرة، هذه ثاني تجربه في ال sitcom من بعد الاولى اللي كانت في 2011 في الزيف 30، وهذه ثاني تجربه وتنتمناو نكونوا عند حسن الظن ان شاء الله. كاين حسن حيت حنا كاين حسن 1 وحسن 2. OK، هو الصديق اللي كيكون معايا بزاف وكتجمعني مع فادي وملكه وهنيه وسي محمود. يعني احنا في واحد البلاصة اللي كما نقولوا هي الممر ديال كاع الفنانة، يعني ديما تتجمعنا بهم حوارات، ديما يعني كاينين حنا تقريبا في les situations كاملين، وتنتمناو اننا نتوفقوا فيهم ان شاء الله يا رب. سلمى رشيد فنانة ومغنيه رائعة والكل يشهد على هذا الشيء، وما حسيناش بواحد الفرق كبير زعما انها مغنيه او انها تدير الفن، بالعكس فحال تقولي تادابطات دغيا، فهمتيني، وما لقيناش، ما لقاتش معنا صعوبة وما لقيناش معها صعوبات، يعني دايز وظريفه الله يعمرها دار. حنا équipe ديال بومبا كوميك، عندنا spectacle جديد سميتو مطار ولاد زيان، اللي حاليا كاينين des dates هنايا في ميغاراما في كازا وفي مسرح محمد الخامس، في سطات، في اسفي واكادير، مراكش، يعني كاينين بزاف ديال les dates اللي غتبدا الجولة ان شاء الله في رمضان، وان شاء الله نتلاقاو عاوتاني مع الجمهور sur scène، وربي يوفق الجميع يا رب. دابا حيت كاين واحد المتنفس سميتو la scène، يعني تنحاولوا نتناولوا مواضيع ديال l'actualité، وتنحاولوا نبارطاجيو مع الناس داكشي اللي تيعيشوه يعني عن قرب. بحال مثلا spectacle الاخراني ديال ال confinement، ف درنا des situations اللي عشناهم حنا كمغاربه في ال période ديال ال confinement، اللي هي السدان، قايدة حورية اللي تنوجهوا لها التحية من هذا المنبر، مقدم الشرطة، يعني عشنا مع الناس sur scène داكشي اللي عشناه بصح، يعني وحطيناه في واحد القالب اللي هو كوميدي بطبيعة الحال. تحياتي لكم من هذا المنبر، تنتمنى اننا نكونوا ضيوف خفيفي الظل عليكم، تنتمنوا المرور ديالنا في التلفازه يكون مرور جيد ان شاء الله، ونطوروا من حسن لاحسن، وشكرا لكم على الدعم ديالكم المعنوي، بارك الله فيكم، ورمضان مبارك سعيد. الجالية المغربية والمغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، شكرا لكم جزيلا، وشكرا للتغطيه ديالكم انتم ايضا. ديروا like وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش تابوناو في la chaîne وتفعلوا الجرس للتوصل بكل جديد لاله فاطمة.